شوية المدينة. Devant la gare routière يبيعوا الوسخ والجلخ والخماد، حاطين des camions stationnement hideux. هذا هو المنظر تاع تيارت نحوسوا عليه. والله ما هو عجبني الحال. يجي من البيض وباش يحكم يحبس هنا، وباش يحكم من يروح لوهران ولا يروح مستغانم ولا يروح كذا، او يحكم على المدينة من خلال هذا موقع برك، ما يشوفش المنطقة الاثرية وكذا وكذا، يشوفها من خلال الموقع يحكم على المدينة ويحكم على مسيرها وعلى مسؤوليها. وعلي انا اول كمسؤول اول في هذه الولاية. التسيب ما نقبلوش ما نقبلوش ما نقبلوش. ونداءنا للتجار اللي راهم ثم، ونداءنا للناس اللي راهم فوضويين ثم، يكبروا بمدينتهم، يكبروا يعدلوا l'image de la ville de تيارت اللي هي تراث.